Mes chers élèves, bonjour. J'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire une nouvelle leçon. Séquence 2, négocier le projet. Page 10. On va commencer. Séquence 2. Négocier le projet. مناقشة مشروع. Je lis silencieusement le texte suivant. يعني غادي نقراو بتأني هذا النص هذا. Édito de Yann Arthus Bernard. فعندنا pourquoi cette exposition؟ لماذا هذا المعرض؟ Ces années passées à survoler la Terre, à photographier l'homme et ses traces m'ont transformé. بمعنى لقد غيرتني هذه السنوات من الطيران فوق الأرض، à survoler la Terre, à photographier l'homme، وتصوير الإنسان وخطواته. Du haut de l'hélicoptère, je suis souvent pris d'un sentiment d'urgence. Comment faire prendre conscience au plus grand nombre que nous sommes chacun responsable personnellement de notre terre؟ الشرح ديال هاد la partie هادي وهو غالبا ما ينتابني شعور بالإلحاح. كيف يمكننا جعل، السؤال المطروح وهو comment faire prendre conscience au plus grand nombre que nous sommes chacun responsable personnellement de notre terre؟ يعني كيف يمكننا جعل أكبر عدد ممكن من الناس يدركون أننا مسؤولون بشكل شخصي عن أرضنا. يعني هنايا هذا الكاتب هذا تيتساءل، يعني طرح واحد السؤال هو كيفاش يمكن لنا اننا نجعلوا واحد العدد كبير من الناس انهم يعرفوا بان هاد الارض هذه مسؤوله منا، من حيث انها خصها ما تلوثش، ما يوقعش ليها بزاف ديال الكوارث. يعني هنا تنهضروا على الموضوع ديال حاج ديال l'environnement، البيئه. يعني كل تصرف من التصرفات ديالنا فرحنا تيساهم اما بصفه او باخرى بالتاثير على البيئه. اذا كان هذا هو السؤال المطروح في الفقره الاولى: comment faire prendre conscience au plus grand nombre que nous sommes chacun responsable personnellement de notre terre؟ كيف ما شرحت لكم، السؤال اللي كان مطروح: كيف يمكننا جعل أكبر عدد ممكن من الناس يدركون أننا مسؤولون بشكل شخصي عن أرضنا؟ أمر. Pourtant, lorsque j'ai entendu parler du développement durable pour la première fois, il m'a semblé que c'était une notion abstraite, absente du terrain et très éloignée de mes préoccupations immédiates. شنو تتعني هذه الفقرة هذه؟ ف pourtant وهي ومع ذلك، عندما سمعت، lorsque j'ai entendu parler du développement durable، عندما سمعت لأول مرة عن التنمية المستدامة، التنمية المستدامة وهي développement durable، pour la première fois، لأول مرة، بدا لي أنها فكرة مجردة، غائبة عن الميدان وبعيدة عن اهتماماتي المباشرة. اهتماماتي المباشرة هما mes préoccupations immédiates. Aujourd'hui, je sais que cette expression porte en elle un grand humanisme. بمعنى اليوم أعلم أن هذا التعبير يحمل في طياته نزعة إنسانية عظيمة. Un grand humanisme. Être écologiste, c'est avant tout respecter l'autre. يعني قبل كل شيء وهو احترام الآخر. J'ai rencontré des scientifiques qui m'ont appris qu'en malmenant notre planète, l'avenir du vivant était en jeu. J'ai pris conscience que pour une grande partie de l'humanité, la première préoccupation est de se nourrir, soi et sa famille, et que j'étais un privilège. غادي نحاول نشرح لكم هاد la partie هادي كامله. فاليوم يعني aujourd'hui, je sais que cette expression porte en elle un grand humanisme. أعلم أن هذا التعبير يحمل في طياته نزعة إنسانية عظيمة وهي grand humanisme. Être écologiste، شنو هي être écologiste؟ أن تكون من دعاة حماية البيئة. يعني être écologiste وأن تكون واحد الشخص من الناس اللي تيدعو إلى حماية البيئة. Avant tout respecter l'autre، يعني قبل كل شيء خصك تحترم الآخر أو الآخرين. J'ai rencontré des scientifiques qui m'ont appris qu'en malmenant notre planète. التقيت بالعلماء الذين علموني. أنه من خلال الإساءة إلى كوكبنا، يعني malement notre planète، أننا إلى أسأنا إلى هذا الكوكب ديالنا، l'avenir du vivant était en jeu، يعني المستقبل ديال الكائنات راه على المحك أو لا في خطر. J'ai pris conscience que pour une grande partie de l'humanité, la première préoccupation est de se nourrir soi et sa famille et que j'étais un privilégié. فهاد العبارة هذه شنو تتقول؟ انني وليت نعرف ان مستقبل هنايا الكائنات الحية على المحك، وادركت كذلك بان جزء كبير من الناس او من البشرية كان الاهتمام الاول ديالهم وهو اطعام الانفس ديالهم، يعني se nourrir هما الاولين، وكذلك اطعام العائلات ديالهم، وانني كنت شخصا متميزا، privilégié. كيفاش كان شخص متميز؟ انه كان هو تيفكر داك التفكير على قبل انه يحافظ على البيئة ودائما تفكر فيها، ماشي بحال يعني الكثير من الناس، بزاف ديال الناس، جزء كبير منهم اللي كان الاهتمامات الاولى ديالها وهي انهم يغديو الانفس ديالهم ويغديو ال famille ديالهم، يوجدوا لهم يعني الاكل والشرب، ما تيفكروش بالبتة بالبيئه. Amour, je passe. Chaque rencontre a été pour moi un enseignement. Tous ces hommes ont été mes professeurs. Grâce à eux, j'ai compris que chacun de nos actes quotidiens est important. Chaque rencontre a été pour moi un enseignement، يعني كان كل اجتماع درسا بالنسبة لي. Tous ces hommes ont été mes professeurs. يعني كل هؤلاء الرجال كانوا أساتذتي. Grâce à eux، بفضلهم، فهمت أن كل عمل من أعمالي اليومية، يعني les actes quotidiens، est important. عرفت أن كل عمل من أعمالنا اليومية فهو مهم. Si je déverse un produit toxique dans mon évier, il rejoint une rivière, puis la mer, et de là, il peut polluer n'importe quel continent. بمعنى إذا صببت منتجا ساما في حوضي، يعني si je déverse un produit toxique، toxique وهو يكون سام، واحد ال produit يكون سام، فإنه ينضم إلى النهر، يعني تيمشي لينا، il rejoint une rivière، تيمشي النهر، وكذلك تيمر لنا إلى البحر، ومن هناك يمكن أن يلوث أي قارة، ممكن أنه يلوث لنا أي قارة. Si j'achète du café du commerce équitable, je décide d'aider des gens à vivre autrement. Au fil des jours, des gestes simples sont devenus évidents et gratifiants car ils donnent un sens à chacun de mes actions quotidiennes. C'est pourquoi ces expressions parlent du monde entier. الشرح ديال هاد la partie هادي وهي يعني si j'achète du café du commerce، اذا اشتريت يعني واحد القهوه، قررت مساعدة الناس على العيش بشكل مختلف. على مر الايام اصبحت الايماءات البسيطة واضحة ومجزيه لانها تعطي معنى لكل من افعالي اليوميه، يعني de mes actions quotidiennes، تعطينا واحد يعني معنى لكل من الافعال اليوميه. لهذا السبب، c'est pourquoi cette exposition parle du monde entier، يعني لهذا السبب يتحدث هذا المعرض من جميع أنحاء العالم. Le développement durable ne peut pas être limité au territoire personnel de l'environnement immédiat. يعني الشرح ديال هذه العبارة هذه أنه لا يمكن أن تقتصر يعني هذه التنمية المستدامة على الأراضي الشخصية للبيئة المباشرة. Le développement durable، كيف ما سبقت شرحتها، وهي التنمية المستدامه، ما يمكنش انها تتقتصر لنا على الاراضي الشخصية للبيئة المباشره، يعني الاراضي الشخصية للبيئة المباشرة وهي au territoire personnel de l'environnement immédiat. Il est international par nature. Toutes ces années, j'ai reçu un cadeau, des images magnifiques. Aujourd'hui, mes photos ne doivent servir qu'une chose: aider à cette prise de conscience. Je veux les offrir comme autant des présents que j'ai reçus. بمعنى أنه لا يمكن أن تقتصر التنمية المستدامة على الأراضي الشخصية للبيئة المباشرة، يعني على الأراضي الشخصية للبيئة المباشرة، فهي ذات طبيعة دولية. Il est international par nature، عندها واحد الطبيعة اللي هي دولية. كل هذه السنوات تلقيت صورا رائعة كهدايا. يعني toutes ces années, j'ai reçu un cadeau, des images magnifiques. يعني كل هذه السنوات تلقيت صورا رائعة كهدايا. اليوم يجب استخدام صوري لشيء واحد فقط، وهو للمساعدة في هذا الوعي. الوعي ديالاش اللي تيتكلم عليه الكاتب هنا؟ يتكلم على الوعي اننا خاصنا نحافظوا على l'environnement، على البيئه. يعني اريد je veux les offrir comme autant de présents que j'ai reçus. يعني اريد ان اقدم لهم اكبر عدد ممكن من الهدايا التي تلقيتها. C'est aussi très valorisant de retrouver mon travail dans toutes les écoles. Mais de la même façon qu'il m'a fallu des professeurs pour donner un sens à mes images. كما أنه من المفيد جدا أن تجد عملك في جميع المدارس. C'est aussi très valorisant de retrouver mon travail dans toutes les écoles. يعني كما أنه من المفيد جدا أن تجد عملك، وفرحان أن العمل ديالو وصل لجميع المدارس. ولكن mais de la même façon qu'il m'a fallu des professeurs pour donner un sens à mes images، ولكن مثلما كنت بحاجة إلى المعلمين لفهم صوري. Ces expressions ont besoin de la pédagogie et du savoir des enseignantes. J'espère qu'elle sera un bon outil pour mieux faire comprendre ce qui est le développement durable et peut-être pour donner aux enfants l'envie d'aller plus loin. فإن هذا، يعني هذا المعرض، يحتاج إلى علم أصول التدريس ومعرفة المعلمين. آمل أن تكون أداة جيدة لزيادة فهم ماهية التنمية المستدامة. يعني j'espère qu'elle sera un bon outil pour mieux faire comprendre ce qui est le développement durable. ما هي التنمية المستدامة؟ وربما لجعل الأطفال يرغبون في المضي قدما. يعني pour donner aux enfants l'envie d'aller plus loin. يعني من أجل أن الأطفال يوليو يبغيو أنهم يرغبون في المضي قدما. اذا كان هذا هو الشرح ديال النص ديالنا Édito de Yann Arthus-Bertrand. فهذا شرح مفصل، يعني فحاولوا انكم تقراو هذا النص هذا قراءة متأنية، توقفوا على les mots difficiles، كلمات صعبة، وتشرحوها وترجعوا على فيديو، ان شاء الله تعالى غتلقاوه له شرح كامل. اذا غادي نواصلوا la séquence deux, négocier le projet, page 11. Je découvre le projet، يعني نكتشف المشروع. Je lis silencieusement le document. نطلب اننا نقراو بتأني النص ديال la page 10, Édito de Yann Arthus. سبق لي انني قريته معكم وكذلك شرحته يعني بالتفصيل الممل. غادي نمروا الى واحد. اولا j'entoure la bonne proposition، يعني غادي نختار الاجابه او الاقتراح الصائب من بين هاد ثلاثه الاختيارات اللي عندنا. Ce document est une lettre, un éditorial, un poème. دوم اننا شفنا ال titre ديالنا هو Édito de Yann Arthus، اذا حنا تنتكلموا هنا على un éditorial. اذا غادي نمروا لثانيا. بالنسبه لثانيا، je relève، استخرج تيتا le nom de l'auteur، اسم الكاتب، le nom de l'auteur، اسم الكاتب. B, le sujet traité dans le texte، الموضوع الذي تم مناقشته في النص. شنو هو الموضوع اللي تم المناقشه ديالو في هذا النص هذا ديال Édito de Yann Arthus؟ نمروا الى C, les personnes visées، هم الشخصيات المقترحه في هذا النص هذا. شكون هما هاد الشخصيات المقترحه؟ بالنسبه ل D, le souhait de l'auteur، عندك هدف ديال الكاتب. شنو هو الهدف ديال الكاتب من هذا النص اللي درج لينا؟ اشنو هو الهدف نتاعو؟ اذا غادي نمروا للاجابه على هذه الاسئله، اجابه مكتوبه. اذا غادي نمروا la correction. عندنا petit a، وغنمشي اولا j'entoure la bonne proposition. فكيف ما سبقت شرحت لكم، فاننا غادي j'entoure la bonne proposition. La bonne proposition من بين هاد الاقتراحات الثلاث وهي un éditorial. اذا كان الجواب هو un éditorial، غتكتبوا هذا. Je relève، يعني غادي نستخرج petit a, le nom de l'auteur، اسم ديال الكاتب Jean Arthus Bertrand. بالنسبة ل B, le sujet traité dans le texte, l'exposition de Jean sur le développement durable. يعني l'exposition هو المعرض اللي دار هاد جون. ل Jean Arthuis sur على التنمية المستدامه. اذا المعرض اللي دار، هذاك العرض اللي دار كامل على حساب التنمية المستدامه، كان هذا هو ال sujet اللي اختاروا. بالنسبة ل C، les personnes visées، هذوك الشخصيات المقترحه، les apprenants ou les élèves، يعني هاد الفئة ديال المتمدرسه. نشوفو D، le souhait de l'auteur، يعني شنو هو الهدف ديال الكاتب؟ وهو انه يفهم التلاميذ اشنا هي التنمية المستدامه، faire comprendre aux élèves ce qui est le développement durable، انه يفهمهم اشنا هي التنمية المستدامه، كان هذا هو الهدف ديال الكاتب. اذا غادي نرجعوا الكتاب صفحة 11. Je prépare le projet، اقوم باعداد المشروع. كيف ما سبق لينا السنة الماضية وشرحت لكم التلاميذ اللي هما متبعيني، فاي مشروع n'importe فتيطلب منا مراحل، يعني تيطلب منا اننا سنعملوا مراحل. L'appel de l'éditorialiste a été entendu، بحال اتصال ديال هاد l'éditorialiste، وهو الكاتب ديال هاد l'édito، a été entendu، يعني راه تسمع. اول حاجة في اعداد المشروع، اول حاجة وهي j'établis les objectifs، انني تنوضع الاهداف، اضع الاهداف، j'établis les objectifs avec mes camarades، مع الاصدقاء ديالي، و j'établis une liste des objectifs pour notre projet، وتندير واحد la liste اللي تنزل فيها جميع الاهداف ديال هذا المشروع هذا. 2. Je liste les démarches à suivre pour la réalisation de notre projet. تنسرد، خصني نسرد جميع الخطوات التي يجب اتباعها لتحقيق المشروع نتاعنا. فبالنسبه لثانيا، je liste les démarches، les démarches هما الخطوات، à suivre، اللي خصني نتبعها، pour la réalisation de notre projet. ثالثا، je liste les activités à réaliser individuellement puis celles que je dois réaliser avec mes camarades. فمطلوب مني كذلك في ثالثا انني نسرد هادوك الانشطة اللي خصني نعمل بها يعني فرديا، ثم كذلك خصني نسرد كذلك الانشطة اللي خصني ندير مع الزملاء ديالي. مرة تنخدم فردي ومرة تنخدم مع الجماعة في القسم. اذا غادي نعاود سؤال، je liste les activités à réaliser individuellement، يعني هنايا خصني نكون تنخدم فردي، et puis celles que je dois réaliser avec mes camarades، وكذلك خصني نخدم الأنشطة مع الزملاء ديالي في القسم. رابعا، j'établis la liste des participants et des intervenants possibles à notre projet. Établir la liste des participants et des intervenants possibles à notre projet، يعني خصني نوضع قائمة بالمشاركين وكذلك بالمعارضين إذا كانوا يعني c'est possible à notre projet. 5. J'indique le type de correspondance que je dois utiliser pour communiquer de notre projet. يعني خصني نشير لجميع انواع المراسلات اللي خصني نستعملها pour يعني نتكلم على هذاك المشروع نتاعي. فبالنسبه لخامسا، خصني نشير الانواع ديال المراسلات اللي غادي نستعملها باش نتكلم على المشروع ديالي. اذا كانوا هادو هو الشرح فقط، شرح ديال جميع المراحل اللي خصكم تتبعوا باش نشوفوا ونملؤوا هاد la fiche هذا. Je conçois la fiche du projet، يعني أصمم ورقة المشروع. فعندنا هذا هو النموذج بحال ورقة المشروع، فمطلوب منكم أنكم تملؤوها. Avec mon professeur et mes camarades, je conçois la fiche du projet selon le modèle ci-dessous. يعني قال لك مع الاستاذ نتاعي وكذلك الزملاء اللي معايا في القسم، مطلوب مني انني نصمم هذه الورقة ديال المشروع ونملاها. هذه هي الورقة ديال المشروع. Titre du projet، titre du projet اللي هو عنوان المشروع، مطلوب منكم انكم تنزلوا عنوان ديال المشروع. Objectif du projet، كذلك الهدف من هذا المشروع اللي نتوما غادي تكلموا عليه. Démarches à suivre، الخطوات المتبعة في هذا المشروع ديالكم، كذلك غادي تنزلوها. Les activités، الانشطة يعني الموازيه اللي غادي تنزلوا فيها. Les intervenants، المتدخلون او لا يعني هذوك المعارضون. Les participants، اللي مشاركين معاك في هذاك ال projet. و les partenaires. عندنا كذلك هو داك الشريك اللي تيكون معاك مصايب معاك هذاك المشروع نتاعك. واخيرا عندنا les types de correspondance، يعني انواع المراسلات. فإذا لاحظتوا فانا هنايا شرحتهم لكم فقط، تنحاول اني نبسط على واحد الفئة اللي تطلب مني دائما انني نشرح ليها بالعربيه. فبالنسبه للناس اللي تيتكلموا بغينا فرنسيه، الفرنسيه، فالفرنسيه راه تيشرح الاستاذ اصلا في ال classe. حنا تنزيدو نبسطو هنايا في هاد يعني les sites ديال الانترنت، تنحاولوا اننا نبسطوا لواحد الفئة اللي هي تتكون ما تتلقاش يد المساعدة ولا تتلقى صعوبة في اللغة الفرنسيه. اذا تنحاولوا ما امكن اننا تنبسطوا. فهذا هو الشرح ديال هاد الورقة ديال المشروع اللي مطلوب منكم انكم تملؤوها. فغادي نمر النموذج ديال الورقة ديال المشروع اللي صايبت، فقط نموذج، ومطلوب منكم ان كل واحد فيكم غادي يصايب ورقة المشروع نتاعو. المشروع اللي غتكونوا تتكلموا فيه en général تيكون تيتكلم لكم على البيئه. يعني هاد الورقة ديال المشروع اللي غادي تملؤوها ضروري ما تتكون تيصب المحتوى ديالها على المشروع ولا الموضوع ديال البيئه. اذا غادي نمر باش نشوف معكم الاجابة مكتوبه. Titre du projet: Notre globe est engagé et nous sommes tous concernés. بمعنى عالمنا يضيع وكلنا معنيون أو مسؤولون. فهذا غيكون هو العنوان ديال المشروع. أما بالنسبة les objectifs du projet فهما sensibiliser les gens à la question de l'environnement et les inciter à entreprendre des actes écologiques. كيف ذلك؟ غادي نشرح لكم هذه العبارة. فبالنسبة ل sensibiliser les gens وهو توعية الناس بقضية البيئة، وكذلك les inciter à entreprendre les actes écologiques، وكذلك تشجيعهم على اتخاذ إجراءات بيئية. فهذا هو المقصود من la sensibilisation ديال على حساب هاد l'environnement، التوعية ديال الناس بقضيه البيئة والتشجيع ديالهم كذلك على اتخاذ الاجراءات البيئيه. Démarches à suivre، المراحل او الخطوات المتبعه: établir un plan de travail، rédiger une demande d'autorisation، se mettre au travail، rédiger des invitations. فبالنسبه ل établir un plan de travail وهي وضع خطه ديال العمل. Rédiger une demande d'autorisation، نكتبوا واحد الطلب ديال التفويض او السماح. Se mettre au travail، يعني كذلك ننطلقوا الى العمل. وعندنا rédiger des invitations، نكتبوا دعوات. هادو بالنسبة للخطوات المتبعه. بالنسبة les activités: réaliser un film éducatif sur l'environnement، animer un atelier de recyclage، mener des campagnes de sensibilisation. فمطلوب لنا هنايا في l'activité هما نعملوا انشطه اللي كانت هنايا وهي انتاج واحد الفيلم ولا عمل واحد الفيلم éducatif، توعوي تربوي بالنسبة للبيئه. Animer un atelier de recyclage، يعني نعمل واحد الورشة ديال متحركة لاعادة التدوير. وبالنسبة ل mener des campagnes de sensibilisation، اجراء شركة او شراكة للتوعيه. فكانوا هادو هما الانشطة اللي تقدروا تعملوا في les activités. Intervenant: prof de SVT, un membre d'une association qui milite pour la préservation de l'environnement. يعني شكون غيقدروا يحضروا من المدعوون؟ الاساتذة ديال ال SVT، ديال la matière ديال sciences de la vie de la terre، وكذلك واحد العدد من المنظمات اللي عندهم يعني تيدعوا عندهم الدعوة للمحافظة على البيئه. بالنسبة les participants، يعني المشاركين في هذا ال projet هذا، غيكونوا les apprenants ou les écoliers، يعني المتمدرسين التلاميذ. Les partenaires غيكونوا les partenaires، les apprenants، les profs، le directeur، les associations، وكذلك ممكن ان يكونوا des parents. Les partenaires: les apprenants، les profs، le directeur، les associations، وكذلك des parents. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas avant de quitter ma vidéo de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde.